أي فنان بيبقى سعيد ومبسوط جدا بأي تكريم يجيله، وخصوصا من بلد عريق زي المغرب وبلد جديدة زي الدخلة. مبسوطة إنه مجهود سنين حد بيقدره، ومبسوطة بالحفاوة وبالاستقبال الجميل من الجمهور ومن القائمين على المهرجان. الحقيقة سعيدة قوي وفرحانة قوي بحب الناس ليا، وبقول ده حصاد السنين. الله يحفظك، الله يكرمك، الله يحفظك، الله يا سيدي، الله يكرمك، بارك الله عليك، بارك الله عليك انت، انت اللي تبارك الله، بارك الله عليك انت. الله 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 الله. اتدخل يا صامت. خب خير بيض. اهلا وسهلا خير كده. انا بسالك تحيه كبيره لعلم المغرب الحبيب.